Assalamu alaikum, Azul Filawen, Matahlem. Bonjour les amis, bonjour les abonnés et bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. Juste comme la petite vidéo Lyoum Sbah pour essayer un petit peu, si on déroule une lecture, c'est-à-dire Qira'a, les derniers événements, ou sera mor al-hirak ta vendredi. قلت لكم je vous le dis دايما نقولها لكم باللي c'est très difficile ماشي حاجه سهله باش نقراو الاحداث باسكو الحاله راهي كيما يقول لكم c'est un petit peu يعني tout part dans tous les sens رانا نسمعوا كاع لي سبيكولاسيون راكم تشوفوا بلي sur internet في يوتيوب فيسبوك يا كيما يقول لكم كاين محللين كاين des experts كاين des algériens يعني en électron libre en mode électron libre كيما هكذا دايرين كل واحد داير une lecture كاين اللي يعطيو حلول يسيو يعطيو حلول كاين اللي يسيو كيما نقول لكم يعطيو واحد المبادرات هكذا quelques solutions يعني اللي يخليونا نخرجوا يعني من البروبليم اللي رانا فيه ما يخفاش عليكم رمضان قريب ان شاء الله donc ça va se passer dans une petite semaine 10 jours donc الحالة كما يقول لكم ça reste un petit peu désorganisé donc حنايا personnellement انا شخصيا ما نقعدش donc نعاود لكم je radote encore une fois personnellement حلول اقترحتهم ماشي غير انا وحدي كاين دي تروك جبتهم من راسي وكاين حوايج الناس واحد اخرين on va dire qui sont بالك plus calés que moi personnellement عطاو حلول عطات الناس بعض الاقتراحات فيهم المليح فيهم الدوني فيهم دي بون شوز لا بيريود ما نخبيش عليكم une période trouble dans l'histoire de l'Algérie كيما هذه حنايا الجزائريين جاز علينا اكتوبر 88 من اكتوبر 88 حتى ل 91 يعني c'était une période نقدروا نقولوا à plusieurs points similaires لواش راه صاري actuellement malgré qu'il y a beaucoup de choses qui ont changé c'est-à-dire octobre 88 النضج تاع الشعب الجزائري والثقافه اللي كانت عند الشعب الجزائري في هذاك الوقت كانت moindre c'est-à-dire الناس les universitaires on avait moins d'universitaires في هذاك الوقت الشعب كشعب يعني le simple citoyen ما كانش واعي ومثقف كيما دركا في هذاك الوقت اكتوبر 88 حتى 91 il y avait pas l'avènement d'internet c'est-à-dire ما كانوش كاينين les réseaux sociaux ما كانش كاين internet l'accès à l'information était bridé par l'état c'est-à-dire même الكتابات اللي كانوا يدخلوا البلاد ولا صوالح من هذا القبيل هذوما tout était bloqué tout était censuré كانت عندنا une seule télévision كانوا عندنا des radios étatiques تابعين الحكومه c'est-à-dire l'information كانت بريدي كل حاجه كانت بريدي donc هذيك كما يقول لكم la donne a changé والشعب الجزائري يعني il a payé le prix très très fort رانا فايتين رانا رايحين قريب 300,000 morts في العشريه السوداء في لا ديسيني نوار هذيك presque 300,000 ميت صارت تفرقه كبيره بين لي ريجيون الجيريان صارت تفرقه كبيره بين لي ريجيون الجيريان صارت وين كيما يقول لكم لي كلون ماكيافيليك اللي جراو البلاد ça leur a permis de كيما يقول لكم de prendre le dessus parce que voilà قبل 88 à la période à 88 à 91 كانت عندنا جماعة تاع الحزب الواحد يعني دي جينيرو من الحزب الواحد كان ان سول كلون نقدروا نقولوا ان سول كلون لو كلون اللي خارج من كوموندو لاكوست وخارج من لي داف هو اللي كان حاكم البوفوار donc هذيك on se retrouve dans la configuration autre c'est-à-dire كاين plusieurs clans كاين une mafia politico-financière كاين جماعة تاع l'état-major وكاين جماعة les résidus تاع l'ancien système القديم يعني اللي حكمنا من الاستقلاليه ومن هذا
مازالهم كاين فيهم خرجوا لا retraite مازالهم ils tirent les ficelles derrière كما يقولوا derrière le rideau où ils essayent encore de, c'est-à-dire on se retrouve en gros avec trois factions ou la quatrième faction صحيحة فيهم الكبيرة فيهم هي الشعب. الشعب maintenant, الشعب الجزائري, il est conscient de beaucoup de choses. Donc la donne elle a changé. C'est pour ça qu'on comme par rapport à octobre 88, c'est-à-dire la base de la marmite est la même. بصح tout le reste, c'est-à-dire les ingrédients, les ustensiles et tout, sont différents, sont modernes. C'est-à-dire on a des outils modernes pour accéder à un changement في بلادنا. D'autant plus que depuis صراو ثورات في العالم العربي، صراو اقتحامات لبعض البلدان كما راكم تعرفوا ليبيا العراق ولا tentative تاع la Syrie. Donc c'est-à-dire الشعب الجزائري راهو عنده son expérience personnelle plus l'expérience les salats à gauche et à droite qui nous permet normalement entre guillemets ما نديروش les mêmes erreurs que داروهم les autres pays dans le monde arabo-musulman وما نديروش les mêmes erreurs اللي طحنا فيهم حنايا بروحنا في اكتوبر 88 حتى ل 91 حتى الانقلاب تاع 91. C'est-à-dire راني ندير لكم un petit résumé باش بنادم تكون عنده une base pour essayer d'avancer sur ce sujet. الحلول اللي اقترحناهم je parle pas de moi à la troisième personne mais اللي اقترحناهم c'est-à-dire انايا والناس اللي تهضر في انترنت والناس اللي عندها لي بلوغ والناس اللي عندها لي شان يوتيوب مثقفين وغير مثقفين وشاب باسكو دائما je vous le dis personnellement en tant que simple citoyen ولا الاخرين من حقهم يهضروا من حقكم نتوما aussi تهضروا vous donnez votre avis non déplaise à certains كاين ناس يكتبوا لي دي ميساج يقولوا لي وراك تهضر نهضر نعطي mon avis octobre 88 91 كنت صغير donc je pouvais pas وما كانوش عندنا لي زوتي دونك كان عندنا لي زوتي الحمد لله نعطي mon avis. واش اقترحنا c'est-à-dire اقترحنا une gouvernance un gouvernement collégial c'est-à-dire من كما يقول لك les intellectuels النخبه من النخبه الجزائريه quelques intellectuels ناخذوا ناس اللي الشعب قادرهم même s'ils sont pas intellectuels بصح الناس اللي عندهم une prestance وعندهم du charisme وحب الوطن c'est-à-dire الناس ماشي بيهم الدراهم ولا البيزنس ولا يتقلدوا مناصب existent خاوتي croyez-moi que existent كاين ناس capable pour l'Algérie لله في سبيل الله يديروا beaucoup de choses و le temps nous l'a prouvé يعني تاريخيا كاين ناس خداو des postes داروا الخدمه كي les outils à l'époque leur permettaient نهار اللي لحقنا ولا بدا يبان un petit peu de résultat جبدوا روحهم ولا نهار اللي شافوا المرميطه بدات تسخن ولا ça commence à les dépasser جبدوا روحهم. Donc قلت لكم il y a des outils كاين des leviers يقدروا الناس اللي في الحكم actuellement ils actionnent هاد les leviers هادوما pour aller vers du mieux c'est-à-dire باش يعطوا des preuves concrètes للشعب باللي رانا نخدموا dans ce sens le bien تاع البلاد والشعب يدخل للدار كاين لي لوفيي اكزيست دونك هاد لي لوفيي وعلاه ما راهمش pourquoi ils sont pas en train d'être actionnés هذا سي ان لون ديبا وسوجي واحد اخر دونك اليوم الحكم ما يخفاش عليكم راهو كونسونطري في يد قايد صالح ou une vingtaine de généraux majors autour de lui c'est-à-dire l'état-major صحيح parce que les généraux كاين واحد 2000 واحد 200 ولا 300 ولا ما نشعر 200 ولا 300 استغفر الله à peu près بصح من بينهم 20 صحاح هاد 20 صحاح نقدروا نعطوا لهم البينيفيس دو دوت باسكو علاه ils sont pas issus des anciens DAF ou ils sont pas issus de l'ancien commando Lacoste c'est-à-dire ما عندهمش un pied à gauche un pied à droite ما كانوش عملاء مع فرنسا بعد ils ont viré de bord c'est-à-dire نقدروا نقولوا الجزائريين نزهه à un certain niveau نعطوا لهم لو بينيفيس دو دوت درت اون فيديو ونقول لكم نعطوا لهم لو بينيفيس دو دوت بصح وين راهي لا دون اللي qui est très dangereuse actuellement pour بلادنا وشنو هي لا دون وشنو هي النقطه
الخطيرة بزاف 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 على بلادنا اكتوالمون. سي لو طون، الوقت. الوقت اخوتي، هاد الناس هادوما راهم عندهم البوفوار كيما يقول لكم انتيغرال في بين يديهم، ستادير يقدروا يجيبوا من حبوا ينحوا من حبوا يديروا واش يحبوا. وي بوف تريني اون جوستيس كي يفول. هاد النقطة هادي لو طون، لو طون وعلاه لو طون باسكو قصرت لكم في حنا فيديو قلت لكم لي ريزيرف دو شونج اللي بقاو لنا تاع الدراهم اللي بقاو لنا يعني نو ريزيرف بروبر ا بو بري بقات واحد 70 رانا في واحد 70 مليار. ستادير دون 2 3 ans inclus 2019 c'est fini يخلصوا الدراهم. هذه اون دون تري تري دونجورو. ستادير واش يبقى لنا الريكور من بعد بنك مونديال اف ام اي. وراكم تعرفوا بنك مونديال اف ام اي راهم يستناو فينا، راهم ils sont en train de chauffer leurs mains راهم يستناو فينا. دونك ما نعطولهمش هاد لوكازيون هادي. كاين اون دون واحده اخرى، كاين كالكو بويسونس étrangères عندهم دي تري غروز انتيري في الجزائر راهم كيف يستناو فينا في الفيراج. ستادير يستناو فينا يصراو حوايج ماشي ملاح في بلادنا ولا يخلصوا لنا الدراهم باغي اون فا روتومبي اونتر لور مان. كاين ايادي خارجيه، كاين دي زورغانيزاسيون ينشطوا في بلادنا كيف راهم يستناو. كاين ايادي داخليه دي جون ا لانتيريور في كيما يقول لكم في ليطا بروفون اللي يعيطوا كيما يقولوا له الحكومه العميقه راهم كيف راهم يترصدوا ويستناو لوكازيون. دونك انايا لوجيكمون دوك نخمم لوجيكمون مالغري كو دير دي فيديو قلت لكم القايد صالح ما يولمش في المنصب هذا بصح مالوغوزمون il est là il fait pas partie des DAF, il fait pas partie du commando Lacoste. الناس يقولوا عليه مجاهد دونك انا جو مي با اون دوت، ما رانيش نقول لكم جو مي اون دوت ولا نقول لكم قايد ما جاهدش ولا ما كنتش معاه. الناس راهم يهضروا عليه ويشاهدوا عليه. كاين دي جون دي ديزان ولا دي سونتين ولا دي ميلي جون قال لك القايد صالح كان مجاهد تاع الصح. دونك يا سيدي مرحبا كان مجاهد تاع الصح يا با سوسي ماشي مشكل. راهو دوكا عنده تو لي بوفوار اونتر لي مان. واش نطلبوا منه تري رابيدمون يدير دي شوز كونكريت. هاد الجماعه اللي راهي في قصر المراديه وعينو بن صالح وعينو بدوي وراهم ينحوا في لي بريفي ويبدلوا في لي بريفي ويعينوا في دي جوج ويبدلوا في لي جوج، راهم يقيلوا ناس ويدخلوا ناس. هاد الجماعه هادوما بيسك الشعب يا قايد راهم ساندك، راهم معاك 100%. سادير كيلكو سوا الاجراءات اللي تتخذهم يعني كيلكو سوا لي بريديسبوزيسيون اللي تاخذهم كونتر سي جون لا، الشعب راهو معاك. تدز معاهم فرنسا ويدزوا معاهم لي زوت بويسونس ويدز معاهم لونو. سادير كيما نقولوا حنايا بالعاميه ميم سي سون با كونتون ويديروا مقالات وبناو القايد صالح لارمي الجيريان ابري دوسو لارمي الجيريان ا صوتي لا كونستيتيوسيون الجيريان. معليش المهم شنو هو المهم سي كو لي 40 مليون d'Algériens راهم معاك. Je me pose la question, je me pose encore une fois la question, je l'ai posé des dizaines de fois في الفيديو تاعي. وعلاه ما يديرش الخدمه هذه رابيدمون؟ الوقت يداهمنا يا خوتي، رانا الوقت plus on laisse de temps, plus on laisse كيما يقول لكم on laisse un champ libre للناس هذوما باش يزيدوا يبوفينيو لي بلون تاعهم. plus on laisse le temps, plus نخليو هاد لي بويسونس ونخليو الاف ام اي يزيد يسخر المربيطه ويوجد لنا ان بلون ماكيافيليك لبلادنا. بلوس اون ليس لو دون بلو الايادي الخارجيه والداخليه هذه راهي نخلوا لهم الوقت ينظموا روحهم ويجوزوا لنا بالك دي بلون واحد اخرين. دونك يا القايد صالح لوجه ربي ترحم بابك كومونيك دون سو سونس، سادير دير خطاب سيريو بزاف كيما يقول لك خلينا من هاد الايادي الخارجيه والكومب سي بون. راك على بالك شكون راهو يكومبلوتي، راك على بالك بيهم. عندك دي سيرفيس عطاو لك كاع الاسماوات ولي زوندروا، على بالك شكون راهو يكومبلوتي، على بالك شكون راهو يحفر للجزائر، على بالك شكون لو غوفرنمون بروفون هادوما لي زونسيان، على بالك يعني راك على بالك عندك دي سيرفيس دون سو سونس والناس يجيبوا لك دي دوسيي صحاح. على بالك كي روح في لو طاف في لو بولو دير الخدمه تاعك، روح تجيبهم، ما تخليش لو فيد. ماشي تجيب ناس
وتجوزهم في التريبيونال وما كانش كومونيكاسيون ديريا. ما تخليش لو فيدرا تجيبهم كومونيك سيريوزمون. عطي اسماوات للشعب، قال يا شعب فوالا اون ديسيدي هاد لا سيمين نجيبوا هاد العصابه كومبلي بوليتيكو فينانسيير، ديسيدينا نجيبوا الايادي الداخليه، ديسيدينا نجيبوا الناس اللي يكومبلوتوا مع الايادي الخارجيه، اون ديسيدي دو ديسودر هاد لي زورغانيزاسيون اللي ينشطوا في بلاداتنا في بلادنا. روح جيبهم دير ان ليستينغ كومونيك والشعب معاك، الشعب يخرج افيك دي بونكارت تحيه لقايد صالح في لو بولو تري رابيدمون. وقبل سي تو في الخدمه هذه ديرها ان شاء الله، حنا هذا واش نتمناو قبل ما تروح، باسكو يخصك تروح راك فايت 70 سنه. 70 سنه راك لو ميليتير لو بلوز اجي في الموند، صدق قريب تدخل في الجينيس دي ريكورد، راك قريب يديروك في لو جينيس دي ريكورد 2019 تدخل داخل العسكري لو بلو فيو دو موند، راك جو با عنده في 71 ولا 72 قايد صالح. قبل ما تجي قبل ما تخرج راك تقول مجاهد وتحب البلاد وكل ما يشبه يعني هاد الصوالح هادوما. اون تو دون لو بينيفيس دو دوت. انا شخصيا نعطيك البينيفيس دو دوت يا سيدي. اون بو ات كونتر لي جون، انا راني كونتر شخصيا كيما يقول لكم لو كول دو لا بيرسوناليتي، وراني ضد شخصيا العقليه تاع الزعامه، وراني ضد العقليه تاع لو باتريارش هو يحكم ويعرف كلش وكاع نتبعوه. راني كونتر هاد لي برينسيپ هادوما. مي ولكن اون ا كو توا بور لانستون، اون ا كو توا. راك غير نتايا كيما يقول لك عندك كاع لي غير. قبل ما تروح يا القايد عين دير لجنه او سان دو ليتا ماجور، راك تعرفهم كاع لي جون كي تونتور، تعرف الفاسد فيهم، تعرف لي بيرسون فيهم لي كابابل يديروا كو ديتا بلو تار، تعرف دي بيرسون فيهم لي كابابل يديروا لنا كيما السيسي بلو تار. دونك هاد الناس هادوما اللي تعرفهم فاسدين ميلي على روتريت قبل ما تخرج. طبع دي جون كولونيل ليوتنون كولونيل جدد، دي جون تريي سور لو فولي. لارمي تعرف روحها في الجزائر وكاع البلدان، لارمي سو كوني الميم. هذه يعني سي لو بروبر تاع لي زارمي. وعلاه؟ باسكو قبل ما تطلع في الكراد، قبل ما يعطوك مناصب، يديروا عليك دي زونكيت تري تري بوسي ويعرفوا ميم الحياه الشخصيه تاعك وكاسكو تو براتيك ا ليكستيريور. سي با اون سوسيتي كوم لي زوتر سوسيتي لارمي. سادير انا فراني في خدمتي نهار لي بوستولي دومونداو لي الكازي جوديسيال بصح ما يعرفوش لي براتيك تاعي ا ليكستيريور، كاسكو جو في ا ليكستيريور. باغ كونتر لارمي عندها لي زوتي على بالها كي اي كي او سان دو سيت انستيتيوشن. دونك تجيب ناس جدد وروح لا روتريت يا القايد rapidement, c'est-à-dire rapidement entre guillemets le temps les دير مطالب الشعب. قلت لك مطالب الشعب نعطيو لك الوقت même jusqu'à la fin de l'année. fais ce boulot là très rapidement يا القايد وروح لا روتريت. اعقل نفسك وروح لا روتريت. وعلى بالك si tu fais ça لو كان دير هاد الشيء و ça donne un résultat derrière راك تدخل في التاريخ تاع الجزائر. c'est-à-dire يوليو يقريوك في لي زيكول، يوليو يقراو عليك. واحد الوقت كان واحد الانسان قايد صالح a fait ça pour le pays وغراس ا لوي اللي راكم عايشين في ديمقراطيه وراكم عايشين في بلاد هانيه و ايكونوميكمون يعني ايكونوميكمون فيابل والحمد لله. يولي يقراو عليك في لي زيكول وتولي ميم ان كا ديكول على ليترونجي الناس تقرا عليك. باسكو في كاع البلدان اترافير ليستوار في كاع التاريخ الناس لي زوم بوليتيك ولا لي زوم ميليتير داروا غلطات وداروا حوايج ملاح. و لي بلوز انتيليجون اونتر واش داروا لي ديرني مومون قبل ما يروحوا داروا حوايج ملاح. ما تخرجش من الباب الضيق يا القايد، ما تخرجش من الباب الضيق. قلت لكم راهي الجزائر اللي اون دونجي، اللي اون دونجي ايمينون. سيتادير كاين تو تيب دورغانيزاسيون، تو تيب دو ايادي داخليه ايادي خارجيه، دي كومبلوتيست، des puissances étrangères راهم يترصدوا، الاف ام اي ولا بنك مونديال راهي تترصد، راهم يديروا ميم دي ستاتيستيك. راهم فرحانين ils existent sur internet تقدروا دوكيومونتيو. راهم يقول لك باللي dans 1 an 2 ans ils vont être obligés de venir le voir et avoir recours à des prêts pour financer leur projet ou financer le développement في بلادهم. دوك راهم يستناو فينا ما نعاودوش نطيحوا في لي ميم زيرور، ما نعاودوش نطيحوا في لي ميم زيرور. و tu es conscient de ça، tu es conscient de ça. donc prouve-lna باللي tu vas faire le taf. ou surtout communiquer يا القايد، communiquer باش ما يقعدش لي زون دومبر
باش ما تخليش كما يقول لكم ما تخليش le doute يدخل ولا ما تخليش quelques personnes ولا quelques organisations يدخلوا le doute في les actions تاعك. C'est-à-dire communique en même temps en parallèle. Action communication. ماشي غير des discours fleuves destinés aux organisations d'État, c'est-à-dire la police, gendarmerie, sécurité civile qui malakent dans des salles, ou tahdar ayad di kharijiyya, ou le complot, ou ijtima'at. C'est de l'abstrait pour beaucoup de gens. C'est de l'abstrait pour beaucoup de gens. ماشي معطيه كاع الناس يقراو entre les lignes. كاين des gens عندهم هذا capacité. بصح الشعب الجزائري في la masse تاعو n'est pas tout le monde n'est pas apte à faire une lecture entre les lignes. Donc fais des gestes forts. خلينا من هادو كما يقول لكم كنينه وربراب. هادو c'est de la symbolique. Ça reste de la symbolique de façade. De la symbolique de façade. Donc روح جيب لنا الصح وخدم الصح يا القايد ونوقفوا معاك ونساندوك ونأيدوك à 100%. Même أنايا قلت لكم أعوذ بالله بكلمة أنا شخصيا j'ai fait des vidéos de critique envers القايد صالح بصح je suis capable de te donner un timing ونخلي لك وقت où je te laisse le bénéfice du doute. Ça نخليك دير الخدمة quand même parce que c'est toi malheureusement qui est au poste. Le temps نجيبوا إنسان واحد آخر نجيبوا بنادم واحد آخر في بلاصتك نقولوا يا سيدي ولا نجيبوا ناس واحد اخرين لو طون اللي قلت لكم يعرفوا لي رواج دو سيستيم كي نزيدوا on va perdre du temps encore ما عندناش الوقت donc on va profiter de la personne اللي راهي في البوست fais le boulot et prouve-nous et communique يا خوتي j'espère que la vidéo هذه a été assez simple وعجبتكم وقلت لكم هاد la semaine هذه il va y avoir encore des changements drastiques on va encore voir des choses. Est-ce que les choses réellement ils donnent dans le bon sens ou là ça va rester encore du trouble ou du flou? Allahu a'lam ما عنديش انايا كما يقول لكم خاتم سليمان ولا عندي des oreilles partout راني كيما نتوما يعني c'est de la lecture logique. J'essaie de faire de la lecture logique où j'essaie de diriger mes idées يعني au fur et à mesure du changement des choses. C'est-à-dire il faut qu'il s'adapte بالماتيريال اللي عنده ولي زيليمون اللي عنده. خاوتي je vous dis à très bientôt inchallah وبون جورني à tout le monde. الله يحفظ بلادنا ويحفظ الشعب الجزائري وكل الأمة الإسلامية ان شاء الله والسلام عليكم.